بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة والكروشيه. في فيديو النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض فستان كروشيه لبيبي حديثة الولادة. موديله شكله حلو جدا وسهل جدا جدا في شغله. كل الغرز المستخدمة سهلة وبسيطة، وأي أخت مبتدئة تقدر تنفذه بكل سهولة. أما عن كمية الخيط فأخد مني 85 جرام في اللونين، 50 جرام من اللون الغامق و35 جرام من اللون الفاتح. يعني مش بياخد معانا خيط وكمان مش بياخد وقت في شغله. يلا بينا نبدأ على بركة الله في تنفيذ الفستان. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. عشان ننفذ الفستان هنحتاج لونين من الخيط، لون غامق ولون فاتح. انا هشتغل اللون الغامق بخيط اسمه نيكو برلانتا، والخيط ده قطن فتلته متوسطة السمك. اما اللون الفاتح فهشتغله بخيط باريس تقليد لخيط اليس كوتون جولد، والخيط نفس السمك برضو بتاع خيط نيكو برلانتا. تمام، يعني مش شرط تشتغلي بنفس الشركة، المهم يكون نفس السمك. اما مقاس الابره فهشتغل بابره مقاس 4.5 الالومنيوم، والابره دي يعتبر مقاسها كبير عن سمك الخيط، بس هنشتغل بيها عشان يبقى الفستان طري في اللبس. تمام، هتحتاجي زرار واحد بس، وهتحتاجي ابره للتقفيل ومقص. يلا نبدا على بركه الله. نبدا بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه بتعملي عقده البدايه وهتشتغلي 69 سلسله. 1 2 3 4 5 6. هتكرري كده لحد ما تكمليهم 69 سلسلة. أنا كده كملتهم 69 سلسلة. هتاخدي لفة على الإبرة بعد ما اشتغلتي 69 سلسلة، هتسيبي أول سلسلتين 1 2، وجوه تالت سلسلة هتشتغلي عمودين 1 2 سلسلة و3 أعمدة 1 2 3. فاحنا عندنا السلسلتين يعتبروا عمود، يبقى كده يعتبر عندنا 3 أعمدة 1 2 3 سلسلة 3 أعمدة 1 2 3. دي كده اسمها صدفة. تمام، تاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي تحت سلسلتين 1 2، وجوه السلسلة رقم 3 بتشتغلي نص عمود. تسحبي اللفة كده بيبقى عندك 3 لفات، تاخدي ال3 لفات مع بعض. تاخدي لفة على الإبرة وتسيبي سلسلتين 1 2، وجوه تالت سلسلة بتشتغلي صدفة من 3 أعمدة 1 2 3، وتشتغلي السلسلة وتدخلي تاني جوه نفس السلسلة تشتغلي 3 أعمدة 1 2 3. فجوه السلسلة اشتغلنا صدفة من 3 أعمدة سلسلة 3 أعمدة. المسافة اللي بنسيبها بنسيب سلسلتين، وبتشتغلي على السلسلة رقم 3 نص عمود. وهو ده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر، صدفة نص عمود. هتشتغلي كده على تالت سلسلة 1 2 ورقم 3 بتدخلي تشتغلي صدفة من 3 أعمدة سلسلة 3 أعمدة. كده اشتغلنا ال3 أعمدة، بتشتغلي سلسلة وجوه نفس السلسلة بتشتغلي 3 أعمدة 1 2 3، وبتسيبي سلسلتين 1 2، وجوه التالتة بتشتغلي نص عمود. تمام، هو ده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. هتكرري كده لحد آخر السطر، وآخر السطر هتشتغلي نص عمود، وأنا هاجي أقفل معاكي السطر. بعد ما كررتي ووصلتي لاخر السطر واشتغلتي بنص عمود، هيبقى باقي عندك في الاخر 3 سلاسل 1 2 3. بتسيبي السلسلتين وتدخلي جوه اخر سلسله اللي هي رقم 3، بتشتغلي نفس الصدفه 3 اعمده 1 2 3، وسلسله 3 اعمده 1 2 3. اخر السطر عندنا الصدفة. تمام، عدد الصدفات اللي عندنا 12 من الصدفة، ما بين كل صدفة واللي بعدها نص عمود 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 من الصدفة. بعد الصدفة رقم 12 هنلف الشغل وهنشتغل بنفس الطريقة على نفس السلاسل. تمام، ففي الأول هتشتغلي سلسلتين 1
اتنين، والسلسلتين دول هما العروة اللي هندخل فيهم الزرار. بعد كده هتدخلي كده، احنا لفينا الشغل زي ما انت شايفة كده، هتدخلي جوه نفس السلسلة اشتغلتي عليها صدفة، تشتغلي صدفة من 3 أعمدة، 1 2 3 وسلسلة 3 أعمدة، 1 2 3. فاحنا كده اشتغلنا سلسلتين ودول العروة، وعلى السلسلة اللي اشتغلنا عليها الصدفة بنشتغل الصدفة. تمام. الخيط ده هنقفله تحت الشغل دلوقتي. تمام. هتشتغلي بعد كده على النص عمود، نص عمود يعني على السلسلة اللي اشتغلتي عليها نص عمود اللي هي رقم 3 بتشتغلي نص عمود، والسطر كله بيمشي معاكي بنفس الطريقة. على السلسلة اللي اشتغلتي عليها الصدفة بتشتغلي صدفة من 3 أعمدة، سلسلة 3 أعمدة، 3 أعمدة، سلسلة و3 أعمدة. والسلسلة اللي اشتغلتي عليها نص عمود بتشتغلي عليها نص عمود. تمام. هتكرري كده لحد آخر السطر وأنا هاجي أقفل معاكي السطر. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر ده كده الشكل عندك، اشتغلتي في الآخر النص عمود، هتدخلي على آخر سلسلة تشتغلي الصدفة 3 أعمدة، وسلسلة 3 أعمدة، 1 2 3. بعد كده بتقفلي بمنزلقة على العمود، بتسيبي سلسلتين الارتفاع وتدخلي على العمود تقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليه. تمام. ده كده الشكل عندك، واحنا عندنا هنا الدوران ده كده. تمام. لما نيجي نقسم الشغل كده هتلاقي الدوران ده طوله 38 سنتي. تمام. يعني لما نقسمه بالنص كده هيبقى النص 19 سنتي. تمام. هنا بقى الخيط اللي كنا شغلنا بيه في الاول، بتدخلي كده زي ما انت شايفه دوران اهي، تلفي كده، وده ظهر الشغل عندك. تمام. بتدخلي الابره بالطريقه دي وتسحبيها وبتثبتيه كده كمان تثبيته او 2، وبعد كده بتقصي. يبقى احنا كده عندنا الدوران 38 سنتي، ولما نتنيه كده هيبقى 19 سنتي. تمام. السطر اللي بعد كده هترتفعي سلسلتين، 1 2، وبتلفي الشغل بالطريقة دي. تمام. يعني كده احنا هنبقى بنشتغل على ظهر الشغل. على تاني عمود هتشتغلي عمودين، 1 2. جوه السلسلة بتاعت الصدفة هتشتغلي عمود بلفة. عندنا هنا النص عمود. تمام. هنشتغل عليه نفس الصدفة، يعني الصدفة هتشتغليها على النص عمود، 3 أعمدة، 1 2 3 وسلسلة و3 أعمدة. يبقى احنا كده لفينا الشغل فبقينا على ظهر الشغل. ارتفعتي سلسلتين واشتغلتي على تاني عمود عمودين، وجوه سلسلة الصدفة اشتغلتي عمود بلفة. اما على النص عمود بتشتغلي الصدفة، وبتكرري كده بنفس الطريقة. على جوه سلسلة الصدفة بتشتغلي عمود، على النص عمود بتشتغلي الصدفة اللي هي من 3 أعمدة، سلسلة 3 أعمدة، سلسلة و3 أعمدة. جوه سلسلة الصدفة عمود، وعلى النص عمود بتشتغلي الصدفة، وهو ده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. وسلسلة الصدفة بتشتغلي عمود، وعلى النص عمود بتشتغلي الصدفة، وبتكرري بنفس الطريقة كده لحد آخر السطر بتشتغلي الصدفة على النص عمود. تمام. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر، آخر حاجة اشتغلتي الصدفة. هنا هنشتغل جوه السلسلة عمود، بعد كده هنشتغل 3 أعمدة. على تاني عمود بتشتغلي عمودين، 1 2، وعلى العمود التالت بتشتغلي عمود. كده آخر السطر عندنا 3 أعمدة، والسلسلتين دول هما العجوة. تمام.
احنا عندنا الدوران ده هتلاقيه واسع سنة كده عشان الدوران عندنا صابرينا واسعة. تمام. دلوقتي بقى السطور اللي جاية كلها هنشتغلها بغرزة النص عمود. دلوقتي هنحرد عشان نحدد الكم، وبعد كده بقى السطور اللي بعده بنشتغلها بالنص عمود برضه. اول حاجة هتعمليها هترتفعي سلسلة واحدة بس وهتلفي الشغل، وعلى تاني عمود بتشتغلي 2 نص عمود، 1 2. على العمود بتشتغلي 5 نص عمود، 1 2 3 4 5. جوه السلسلة بتاعت الصدفة بتشتغلي 2 نص عمود، 1 2. على العمود بلفة بتشتغلي 5 نص عمود، 1 2 3 4 5. فاحنا كده ارتفعنا سلسلة واشتغلنا 14 نص عمود، 2 وبعدين 5 كده 7 وبعدين 2 9 والخمسة، فكده بقى عندنا 14 نص عمود. دلوقتي بقى هنحدد المكان اللي هيدخل فيه الايد. تمام. هتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. تمام. دول الفتحة اللي هيدخل فيها دراع البيبي. لو انت عايزة تخليهم 9 سلاسل عشان توسعي مثلا الفستان شوية فممكن تخليهم 9. تاخدي لفة على الإبرة، واحنا عندنا هنا صدفات. هتسيبي 3 صدفات، 1 2 3. تمام. هتاخدي لفة على الإبرة وتسيبي أول صدفة والتانية والتالتة، وعلى العمود بلفة اللي بعد تالت صدفة زي ما انت شايفة كده اللي بعد التالتة هتاخدي لفة على الإبرة وبتشتغلي 5 نص عمود. تدخلي كده وتشتغلي 5 نص عمود، 1 2 3 4 5. تمام. كده احنا عملنا الكم اهو اللي هيدخل فيه الدراع، وبدأنا بقى نشتغل في الصدر من قدام. اشتغلنا على العمود بلفة 5 نص عمود، هتشتغلي جوه سلسلة الصدفة 2 نص عمود، 1 2. فكده بقى عندنا 7. على العمود 5 نص عمود، 1 2 3 4 5. كده بقى عندنا 12 نص عمود. جوه السلسلة 2 نص عمود، 1 2. فكده بقوا كام؟ بقوا 14. على العمود 5 نص عمود، 1 2 3 4 5. بقوا كام؟ بقوا 19 و2 جوه السلسلة، 1 2. فكده بقوا 21 نص عمود. اخر 5 نص عمود هنشتغلهم على عمود. هتشتغلي كده 1 2 3 4 5. كده بقى عندنا الصدر من قدام. ده كده الصدر من قدام عندنا فيه 26 نص عمود. بعد ال26 نص عمود بتشتغلي 7 سلاسل، او لو مزودة وشغالة 9 بتشتغلي 9. فانا هشتغل 7، 1 2 3 4 5 6 7. وهنسيب برضو 3 صدفات، 1 2 3. وعلى العمود اللي بعد تالت صدفة زي ما انت شايفة اهو هتشتغلي 5 نص عمود. كده عملنا المكان التاني. فهتشتغلي كده نص عمود على عمود، وبعدين كده 2 3 4 5. جوه السلسلة 2 نص عمود، فكده بقوا 7. على النص عمود بتشتغلي 5 نص عمود، 1 2 3 4 5. وعلى تاني عمود بتشتغلي 2 نص عمود، 1 2. فكده برضو بقى عندنا في الاخر 14 نص عمود.
5 و5 10 و2 و2 4 يبقى 14. وده كده بقى الشكل عندي. تمام. ده كده الظهر وده كده الوش. دلوقتي بقى هنقفل الجزئين في بعض. تمام. وبعد كده بقى هنشتغل دوران. فاحنا هنا هنقفل على ايه؟ على اول نص عمود. هتدخلي كده وتقفلي بمنزلقه. خلاص قفلنا زي ما انت شايفه كده. واحنا بقى لما هنيجي نركب الزرار، انت بقى هتركبيه لوحدك مش هركبه معاكي. هتركبي الزرار هنا، ولما بتيجي تقفليه بتدخليه جوه الحجره. تمام. السطور اللي جايه هنشتغلها كلها برضو بالنص عمود، بس هنشتغل في الدايره على طول، مش هنعمل ارتفاع للسطر عشان ما يبقاش عندك هنا خط سلاسل. وكمان لما بنعمل ارتفاع للسطر بيترحل معانا الشغل، وتلاقي اخره بقى ايه، يعني اخر الشغل يجي معاكي في الجنب ده كده. فانت دلوقتي هتشتغلي اول نص عمود. هتاخدي لفه على الابره على طول كده من غير ما ترتفعي، وتدخلي على اول نص عمود اللي قفلتي عليه بمنزلقه، تشتغلي نص عمود. بتحطي بقى ماركر كده على اول نص عمود، ومش بتشيليه لحد ما تخلصي عدد السطور، بتخليه كده. تمام. في الاخر بقى هنيجي كده نبص فوقه ونقفل. هتشتغلي بعد كده على كل نص عمود نص عمود. كده اشتغلنا اول واحد. على اللي بعده كده 2 3 4 5. وهتكرري كده على كل نص عمود اشتغلتيه تشتغلي نص عمود لحد ما توصلي لحد الجزء ده. تمام. بعد ما اشتغلتي على كل نص عمود نص عمود في الجزء ده كده هيبقى عندك 14 نص عمود زي ما كان عندنا تحت. جوه ال7 سلاسل هتشتغلي 7 نص عمود، ولو شغاله 9 هتشتغلي 9 نص عمود. هنشتغل كده 1 2 3 4 5 6 7. يبقى جوه ال7 سلاسل اشتغلنا 7 نص عمود وتظبطيهم كده. بعد كده هتشتغلي على كل نص عمود نص عمود، يعني في الجزء ده هيبقى عندك 26 من النص عمود. تدخلي كده على اول نص عمود وتبدأي بقى تشتغلي على كل نص عمود نص عمود، على كل نص عمود نص عمود لحد ما توصلي لحد اخر نص عمود. هيبقى عندك هنا في الجزء ده 26 نص عمود. بعد ما اشتغلتي لحد اخر نص عمود اشتغلتي عليه نص عمود، بتدخلي جوه ال7 سلاسل تشتغلي 7 نص عمود، ولو 9 تشتغلي 9. تمام. هتشتغلي كده 1 2 3 4 5 6 7. تمام. اشتغلنا كده 7 نص عمود. اتحرك معانا الكمة. بعد ما اشتغلتي 7 نص عمود بنرجع نشتغل على 14 نص عمود 14 نص عمود. فهتشتغلي كده على كل نص عمود نص عمود، هتشتغلي لحد اخر نص عمود. بعد ما اشتغلتي الجزء ده اللي هو كان عندنا تحت 14 نص عمود، فاشتغلتي على كل نص عمود نص عمود. زي ما قلت لك احنا هنا هنقفل السطر بان احنا بنشتغل على نص عمود نص عمود، يعني مفيش ارتفاع للسطر. فهتاخدي لفه على الابره. تمام. وهتسيبي الماركر زي ما هو كده وتشتغلي على نص عمود نص عمود، وده هيبقى اول نص عمود معاكي. تمام. يعني ده اول نص عمود في السطر. بتروحي على النص عمود اللي بعده تشتغلي عليه نص عمود. فاحنا كده هنفضل بقى في الداير نشتغل على كل نص عمود نص عمود، واحنا في السطر ده كده عندنا 68 من النص عمود. تمام. فانت هتفضلي شغاله في الداير كده على كل نص عمود نص عمود. انا هشتغل لحد ما اكملهم 9 سطور. اول سطر منهم اللي هو السطر اللي كنا اشتغلنا فيه اول نص عمود، يعني ده كده تاني سطر. تمام. فهكملهم 9 سطور وهيبقى كده وصلنا للوسط، وبعد كده نشتغل الجزء اللي بعده. مش هتشيلي العلامه، ولما هنيجي بقى في الاخر بعد ما نخلص ال9 سطور هتبصي كده هتبقوا مقفلين فوق. تمام. فهتكملي كده على كل نص عمود نص عمود وتشتغلي في الداير. لما هتيجي تعدي عدد السطور من هنا هيطلعوا 8، اما لما تيجي تعديهم من هنا هيطلعوا 9. تمام. عايزه تزودي بقى سطر عني او سطرين زي ما انت عايزه. فانا هكملهم 9 سطور وارجع لك. انا كده كملتهم 9 سطور. تمام.
في الوقت ده كده لما كملتهم 9 سطور بقى عندي 10 سنتي ونص، يعني لحد الوسط كده 10 سنتي ونص او 11. تمام. انت بقى هيبقى عندك مثلا لو زودها هيبقى عندك سنتي زياده، مش مشكله، مش هيأثر معانا. تمام. اما الجزء ده فهيبقى عندك الدوران بتاعه 19 سنتي، يعني هيبقى زي ما قلت لك كده 38 سنتي. كده احنا وصلنا لاخر السطر زي ما انت شايفه كده، العلامه معانا اهي. تمام. فوقيها بالظبط كده هيبقى عندنا من هنا كده 9 سطور، ومن هنا لما هنقفل هيبقوا 9 سطور. احنا هنا هنقفل بمنزلقه عشان نساوي السطر ببعضه، وهنغير برضو اللون. فهتدخلي كده على النص عمود وتسحبي الخيط بالتغيير بقى اللون الفاتح. تمام. وتعديه من على اللفه اللي كده احنا قفلنا بمنزلقه وسوينا السطر. بعد كده بقى بتربطي الخيطين في بعض، تكوني قصه بقى الخيط وسايبه اللي هو باللون الغامق وسايبه فيه حته خيط كده عشان تقفلي بيها. هتربطي اللونين في بعض، وبعد كده بتقفلي كل لون تحت اللون اللي زيه، يعني الغامق بتقفليه تحت الغامق والفاتح بتقفليه تحت الفاتح، فبتقفلي طبعا بعد ما بنشتغل السطر ده. تمام. دلوقتي بقى هنشتغل بغرزة الصدفة، واحنا عندنا الغرزة هنا بنشتغلها تكرار كده، بنكررها على 4 غرز، يعني على 4 من نص عمود. عندنا 68 من النص عمود، يعني يقبل الاسم على 4. العدد هنا لازم يبقى يقبل الاسم على 4. دلوقتي بقى هنشتغل الجزء اللي هو اللي تحت من الفستان تحت الوسط، هيبقى بالصدفة. فانت في الاول هترتفعي سلسلتين، وبعد كده بتدخلي على النص عمود اللي قفلتي عليه، بتشتغلي عمودين، 1 2. فكده يعتبر اشتغلنا 3 أعمدة، سلسلة و3 أعمدة، 1 2 3. كده اشتغلنا صدفة من 3 أعمدة، سلسلة 3 أعمدة على النص عمود اللي قفلنا عليه. هتسيبي نص عمود واحد، وعلى اللي بعده بتشتغلي عمود. بعد كده بتكرر، بتسيبي نص عمود واحد، وعلى اللي بعده بتشتغلي صدفة من 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلة و3 أعمدة، 1 2 3. بعد ما بتشتغلي الصدفة بتسيبي نص عمود واحد وتشتغلي على اللي بعده عمود بلف، عشان كده لما هنشتغل بالمسافات الصغيرة دي بيوسع معانا بقى الفستان من تحت. بعد كده بتكرر، يبقى اللي هيكرر معاكي انك بتسيبي نص عمود وتشتغلي على اللي بعده صدفة، 1 2 3، وسلسلة و3 أعمدة، 1 2 3. بعد كده بتسيبي نص عمود وتشتغلي على النص عمود اللي بعده عمود بلف. هتكرري كده لحد ما توصلي لاخر السطر، ونيجي نقفل السطر بقى مع بعض. ده كده شكل السطر بعد ما كملناه. تمام. اخر السطر هتلاقي عندك ان انت اشتغلتي عمود وفاضل نص عمود، اللي هو المسافه بقى ما بين العمود وما بين الصدفه. بتقفلي السطر على العمود، بتسيبي ارتفاع سلسلتين وبتقفلي السطر بمنزلقه على العمود اللي هو تاني عمود يعتبر. تمام. وانت دايما في اخر السطر، عشان هشتغل معاكي دلوقتي الجزء ده وانت هتكمليه بنفس الطريقه، دايما اخر كل سطر هتقفلي على تاني عمود بمنزلقه. تمام. والسطر اللي انا هشتغله معاكي ده هو اللي هيتكرر معاكي لحد الاخر. ولما بتيجي تقفلي بتقفلي ايه؟ بمنزلقه على العمود التاني. هتدخلي بمنزلقه على العمود التالت ومنزلقه جوه السلسله، ترتفعي سلسلتين وتشتغلي الصدفه. هتشتغلي عمودين، 1 2، وسلسله. كده يعتبر اشتغلنا 3 أعمدة. بعد السلسله بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. يبقى احنا كده اشتغلنا جوه سلسله الصدفه صدفه. على العمود بتشتغلي عمود، يعني هو نفس السطر اللي تحت، بس هنا اشتغلناه جوه سلسله الصدفه صدفه، وعلى العمود عمود، اما تحت كان على نص عمود. هتكرري كده بنفس الطريقه. هتشتغلي جوه سلسله الصدفه صدفه من 3 أعمدة، سلسله و3 أعمدة، 1 2 3.
جوه سلسلة الصدفة. اما على العمود هتشتغلي عمود، هتمشي معاكي برضو كل السطر هيمشي معاكي عبارة عن صدفة جوه سلسلة الصدفة وعمود على عمود. ولما بتوصلي لحد اخر السطر بتقفلي بمنزلقة على تاني عمود اللي هو اول عمود بعد السلسلتين، وبتدخلي بمنزلقات لحد جوه السلسلة، وبتكرري كده بنفس الطريقة. تمام. احنا السطور اللي جاية كلها هتبقى بنفس الغرزة كده. فانا هشتغل الجزء اللي تحت هيبقى عندي 12 سطر، 9 سطور باللون الفاتح، وبعد كده هشتغل 3 سطور باللون الغامق. فانا هكملهم دلوقتي 9 سطور، واجي اكمل معاكي بعد كده بقى اللي هما ال3 سطور اللي بعد كده. تمام. انت بقى عايزه تخليهم اكتر او اقل زي ما انت عايزه طول الفستان. فانا هكملهم 9 سطور من اللون الفاتح وارجع لك. انا كده اشتغلت باللون الفاتح 9 سطور. هشتغل دلوقتي 3 سطور باللون الغامق، ودول هيبقوا اخر 3 سطور معانا. وطبعا انت ممكن تكوني مزوده عن 9 سطور زي ما انت عايزه. تمام. اخر السطر هيبقى عندك عمود، هتدخلي على العمود اللي بعد السلسلتين وتقفلي بمنزلقه. تمام. وهتاخدي لفه على الابره، وبتكوني قاصه الخيط وسايبه حته صغيره عشان تقفلي بيها. تسحبي الخيط وتنزلي كده اللفه لتحت عشان تبقى في سوا السطر، وبعد كده بتقفليها بابره التقفيل تحت الاعمده. تمام. هتجيبي بقى اللون الغامق، وده اللي هنشتغل بيه ال3 سطور الاخيره. هتعملي فيه عقدة البداية، وهتركبي عقدة البداية دي جوه السلسلة. تمام. جوه السلسلة بتاعت الصدفة، يعني بدل ما بندخل بمنزلقات هتركبي عقدة البداية كده باللون الغامق، وترتفعي السلسلتين وتشتغلي عمودين، 1 2 سلسلة و3 أعمدة، 1 2 3. يعني هتكرري نفس السطر اللي احنا كنا بنكرره. تمام. على العمود عمود، وجوه الصدفة صدفة، على عمود عمود، وجوه الصدفة صدفة، وبتكرري كده لحد ما يبقى عندك 3 سطور من اللون الغامق، او برضو لو انت عايزة تزودي سطر او 2 زي ما انت عايزة طول الفستان. تمام. انا هكمل وارجع لك. انا كده كملتهم 3 سطور من اللون الغامق، 1 2 3، وانت عدد السطور عندك حسب ما انت عايزة طول الفستان. ده كده الشكل عندك. بعد ما توصلي لاخر السطر ده كده اخر سطر معانا، هيكون عندك اخر حاجة هي العمود اللي اشتغلناه على العمود. بتدخلي على تاني عمود وتقفلي بمنزلقة، وبتكوني قصة الخيط وسايبة حتة صغيرة عشان تقفلي بيها. هتاخدي لفة على الابرة كده وتسحبي الخيط، وبتنزلي اللفة لتحت كده عشان تبقى في سوا السطر، وبعد كده بإبرة التقفيل بتنزلي تقفلي تحت الأعمدة كويس. ده كده شكل الفستان بعد ما خلص. تمام. وده كده شكله من الظهر. واحنا كده بعد ما ركبنا الزرار ده كده مش هتحتاجي تفتحيه، لان زي ما انت شايفه كده الدوران ده واسع، بس احنا كنا لازم نشتغل رايح جاي ما نقفلش السطر عشان يدينا الغرزه كده تدينا شكل الدوائر دي. تمام. دلوقتي بقى هنشتغل ورده بسيطه كده وسهله عشان تزيني بيها الفستان. انا هنا هشتغل اول سطر من الورده باللون البني، يعني لون غامق. لو انت عايزه تشتغلي باللون الابيض براحتك. تمام. بس عشان ينطق الفستان شويه، انت اول حاجه بتعملي عقده البدايه وبتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3. تاخدي لفه على الابره وبتسيبي السلسلتين وتدخلي جوه الثالثه اللي هي اخر سلسله، تشتغلي 11 نص عمود. والنص عمود بناخد ال3 لفات مع بعض كده بسحبه واحده كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. كده اشتغلنا جوه تالت سلسلة 11 نص عمود. دلوقتي هنغير اللون، فهتجيبي اللون اللي اشتغلنا بيه الفستان. تمام. وهتدخلي الإبرة على أول نص عمود، تسيبي ارتفاع السلسلتين وتدخلي على أول نص عمود، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي على الإبرة. كده غيرنا اللون. تمام. اللونين دول بقى بتقفليهم تحت الشغل بإبرة التقفيل. أنا هقفلهم وارجع لك. بعد ما قفلتي هنشتغل دلوقتي في أوراق الوردة. أول حاجة هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3. تاخدي لفتين على الإبرة عشان هنشتغل بعمود بلفتين،
وهتروح على النص عمود اللي بعده. تمام، تشتغلي 3 عمود بلفتين، 1 تاخدي لفتين على الإبرة وتشتغلي التاني، بتاخدي كل لفتين مع بعض كده على 3 مرات، تاخدي لفتين على الإبرة وتشتغلي التالت، كل ده على النص عمود. تمام، اللي هو تاني نص عمود. بعد كده بتشتغلي سلسلة وتاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي تاني في نفس المكان، تشتغلي 3 نص عمود، 3 عمود بلفتين، أسف. 1 2 3. دي كده ورقة الوردة. تمام، اشتغلنا جوه تاني نص عمود، اشتغلتي 3 أعمدة بلفتين، سلسلة 3 أعمدة بلفتين، بعد كده 3 سلاسل، 1 2 3. تروحي على النص عمود اللي بعده تشتغلي عليه غرزة حشو. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3. كده هنشتغل في الورقة التانية. هتاخدي لفتين على الإبرة وعلى نص عمود اللي بعده اللي اشتغلنا عليه غرزة الحشو، وبتشتغلي 3 عمود بلفتين، 1 2 3 وسلسلة. ده كده بالشكل عندك اهو. بعد السلسلة 3 عمود بلفتين على نفس النص عمود، 1 2 3. ثلاث سلاسل، 1 2 3، وبنشتغل غرزة حشو على النص عمود اللي بعده. تمام، تاخدي بالك كده النص عمود اللي بعده، وبتكرري 3 سلاسل وتروحي على النص عمود اللي بعده، وبتكرري اللي احنا اشتغلناه، فهيبقى عندك 5 من الورقة. تمام، كده اشتغلنا 5 ورقات من الوردة، 1 2 3 4 5. اخر السطر هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وبتدخلي على النص عمود اللي باقي، اخر نص عمود عندنا، تشتغلي غرزة حشو. بعد كده هتشتغلي 15 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. هتاخدي لفة على الإبرة وتسيبي أول سلسلتين، احنا كده اشتغلنا 15 سلسلة، بتسيبي أول سلسلتين، 1 2، وجوه التالتة بتشتغلي نص عمود كده على اللي بعدها، كده التاني على اللي بعدها 3، وبنكرر كده 4، يبقى بنشتغل نص عمود جوه السلسلة، كده 5 6 7 8 9 10 11 12. كده اشتغلنا 12 نص عمود على 12 سلسلة، سيبنا أول سلسلتين واشتغلنا على 12 سلسلة اللي بعده. آخر سلسلة اللي هي رقم 13 هتشتغلي عليها غرزة حشو. تمام، بعد كده بترجعي تاني تشتغلي 15 سلسلة، عشان دول هيبقوا كده جزئين نازلين. تمام، هتشتغلي تاني 15 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. تسيبي أول سلسلتين وهتشتغلي جوه كل سلسلة غرزة نص عمود، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هيتبقى عندنا سلسلة بنشتغل عليها غرزة حشو، وآخر سلسلة هنشتغل عليها غرزة حشو، سلسلة رقم 13.
هتدخلي جوه اللفتين زي ما انت شايفه كده الطرفين دول، تمام، الطرفين بتوع غرزه الحشو اللي هي اخر غرزه حشو اشتغلناها بعد ال3 سلاسل زي ما انت شايفه كده، تمام. تسحبي الخيط وتشتغلي غرزه حشو. احنا كده اشتغلنا غرزه حشو على اخر سلسله، ورحنا على غرزه الحشو اللي هي الاخيره اهي اشتغلنا عليها غرزه حشو. بقى ده كده الجزء زي ما انت شايفه نزل معانا بالشكل ده. بعد كده هتقفلي السطر بان انت هتدخلي مكان ما اشتغلتي اول 3 اعمده، هتلفي كده الشغل وتدخلي كده تحت الغرزه زي ما انت شايفه كده، يعني تحت النص عمود. تسحبي الخيط وتعديه مع اللفه اللي على الابره بمنزلقه، وبعد كده بتاخدي لفه على الابره وتسحبي الخيط وبتقصيه وبتسيبي حته خيط كبيره شويه دي عشان هي دي اللي هنثبت بيها الورده في الفستان. بعد كده بقى بتثبتي الخيط كده، تمام. وده كده شكل الورده. بتظبطي الورده بقى زي ما انت عايزاها مفروده بتخليها مفروده، عايزاها تبقى عطشه الشكل ده كده بتعمليها بالطريقه دي، تمام. وده كده الشكل عندك اهو، والفرعين دول كده نازلين بالشكل ده. بعد كده بقى بتجيبي الفستان وبتركبي عليه الورده. عايزه تركبيها في النص بالشكل ده كده، ده هيبقى الشكل. عايزه تركبيها فوق شويه، عايزه تركبيها على الجنب زي ما انت عايزه. هي هتديله شكل جميل زي ما انت شايفه كده، وعشان القلب لونه غامق بتدي شكل احلى. هتثبتيها بقى بإبرة التقفيل في المكان اللي انت عايزاه، بتثبتيها كويس كده وبعدين بتقصي الخيط. انا بكده خلصت معاكي فيديو الفستان. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وباذن الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.